السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير. أهلا وسهلا بكم في محاضرة رقم 15 من المستوى الأول في كورس أقصر الطرق لاحتراف الإنجليزية، واللي بنسميها باللغة الإنجليزية English from zero to hero أو English from zero to proficiency. المحاضرة النهاردة بتمتاز بنوع من البساطة وفي نفس الوقت التعقيد إلى حد ما. البساطة في إنها عن أيام الأسبوع، وأيام الأسبوع سهلة جدا، لكن التعقيد في نقطة إنها إزاي بتعامل مع أيام الأسبوع في حال الجموع، إزاي بتعامل مع أجزاء اليوم من أيام الأسبوع، وإيه هي أنسب حروف الجر اللي ممكن أستخدمها مع بعض التعبيرات اللي لها علاقة بأجزاء اليوم من أيام الأسبوع. وعشان ما أطولش عليكم يلا نبدأ المحاضرة. اليوم باللغة الإنجليزية معناها a day، والأسبوع معناها a week. يبقى أيام الأسبوع the days of the week. The days of the week. The days of the week. أيام الأسبوع. أيام الأسبوع 7 زي ما احنا عارفين، وبالإنجليزية الأيام كالتالي. Repeat after me. كرر من فضلك وراي. Saturday. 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 وده معنى السبت. Saturday is the first day of the week. Saturday is the first day of the week. Saturday is the first day of the week. السبت هو أول أيام الأسبوع. Sunday. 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 Sunday is the second day of the week. Sunday is the second day of the week. Sunday is the second day of the week. الأحد هو ثاني أيام الأسبوع. الأحد هو ثاني يوم في الأسبوع. Monday. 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 Monday is the third day of the week. Monday is the third day of the week. Monday is the third day of the week. الاثنين هو ثالث يوم في الأسبوع. الاثنين هو ثالث يوم في الأسبوع. Tuesday. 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 الثلاثاء. Tuesday is the fourth day of the week. Tuesday is the fourth day of the week. Tuesday is the fourth day of the week. الثلاث هو رابع يوم في الأسبوع. الثلاث هو رابع يوم في الأسبوع. Wednesday. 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 الأربعاء. Wednesday is the fifth day of the week. Wednesday is the fifth day of the week. Wednesday is the fifth day of the week. يوم الأربعاء هو خامس يوم في الأسبوع. يوم الأربعاء هو خامس يوم في الأسبوع. Thursday. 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 الخميس. Thursday is the sixth day of the week. Thursday is the sixth day of the week. Thursday is the sixth day of the week. يوم الخميس هو سادس يوم في الأسبوع. الخميس هو سادس يوم في الأسبوع. Friday. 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 الجمعة. Friday is the last day of the week. Friday
is the last day of the week. Friday the last day of the week. الجمعة هو آخر أيام الأسبوع. طبعا انتوا عارفين اني وفقا للثقافة بيختلف أول الأسبوع من آخره، بمعنى ان بعض الثقافات بتعتقد ان أول يوم في الأسبوع هو الساترداي اللي هو أول أيام الأسبوع السبت. بعض الثقافات الأخرى بتعتقد ان أول أيام الأسبوع هو السانداي. بعض الثقافات الأخرى بتعتقد ان أول يوم في الأسبوع هو المانداي. وبناء على هذا الاعتقاد بيختلف فكرة الويك اند. ويك اند أو نهاية أو عطلة نهاية الأسبوع هي يوم الفرايداي أو يوم الجمعة. برضو بستخدم on حرف الجر on مع أيام الأسبوع تحت مسميات مختلفة. على سبيل المثال on my birthday أو on Christmas day أو on Halloween. وخلي بالك بالرغم ان بعض اجزاء اليوم بتتناسب معها حروف جر تانية خالص غير on، زي مثلا in مع فترات مثل in the morning في الصباح، in the afternoon في الظهيرة، in the evening في المساء. واجزاء اخرى بيتناسب معها حرف الجر at، زي at dawn في الفجر فجرا، او at sunrise مع شروق الشمس، و at sunset مع غروب الشمس، أو at night في المساء أو ليلا. بالرغم أن هذه الحروف بتتناسب مع تلك الفترات من نفس اليوم، إلا أنه برضو بنستخدم on لما بتسبق هذه المراحل أو الفترات الزمنية لليوم من أيام الأسبوع باسم علم من أسماء أيام الأسبوع. فعلى سبيل المثال لما باجي بقول مثلا on Sunday morning ما بقولش in بالرغم ان معايا morning. ليه؟ لان سبق morning ب Sunday كاسم علم من اسماء الايام الاسبوع، فيبقى خلاص كده لغت in وبقت هي on Sunday morning. او التعبير at night لما بتسبق ب Monday يبقى اقول on Monday night. لو احد ايام الاسبوع خد وصف زايد عن الوصف بتاعه، بمعنى انه اصبح عيد ميلاد او اصبح عيد قيامة او اصبح عطلة نهاية الاسبوع، بياخد حرف الجر at. فبقول at Christmas or at Easter او at the weekend. لكن لاحظ ان بالرغم من ايام الاسبوع بتاخد الحروف الجر اللي اتكلمنا عليها دي كلها ما لم تسبق بالوصف last او next. فلو سبقت بوصف last أو next بنلغي كل حروف الجر وبنتعامل معاها completely without any preposition. بنتعامل معاها بدون أي حرف جر. فعلى سبيل المثال لو قلت Julia saw her doctor last Friday من غير أي حروف جر قدام Friday، يبقى جوليا استشارت الطبيب بتاعها يوم الجمعة الماضي. Julia saw her doctor last Friday. أو حتى لو قلت لك please call me next weekend. Call me next weekend يعني اتصل بيا في عطلة نهاية الأسبوع القادم. That's all for today. Thanks for watching. Hopefully see you soon again in another academic lecture. But never forget, if you find this video helpful, to give me a big thumb up, to subscribe to my channel, and to press the notification bell and stay tuned to get everything in you, and to share the video to help others. Have a good day. Goodbye.